السلام عليكم أصدقائي، كيف حالكم؟ ده هيكون القسم الأول من الموسم الأول من أنمي أوشينوكو. أهلا بيكم في مدمن تلخيص. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة يا صديقي فما تنساش تعمل اشتراك وتفعل جرس التنبيهات علشان تجيلك الفيديوهات الجديدة أول ما تنزل. وبدون أي تأخير يلا بينا. دي آي، أيوة اسمها آي، ما هو الأنمي اسمه أوشينوكو، أنت مستني إيه يا صديقي؟ المهم دي بنت عندها 16 سنة، مغنية وأيدول كبيرة جدا. يكون في دكتور في مستشفى ما مفتون بيها وبغنائها وبفرقتها وكده يعني. وبالحظ يا صديقي اي دي تيجي المستشفى وتكشف عند نفس الدكتور ده ويطلع هو دكتور نساء وتوليد. ويبدأ الفحص الطبي بما انها حامل في الاسبوع العشرين كمان. وطبعا الدكتور ما كانش مصدق نفسه ان هي اللي هو معجب بيها طول الوقت على التلفزيون تجيله لحد المستشفى كمان. وبعد الفحوصات يا صديقي بتطلع حامل في توأم. ويتفقوا انها تكمل الحمل بتاعها، لكن في طي الكتمان عن الصحافة. وبيجي يا صديقي ميعاد الولادة، لكن يا صديقي بيظهر للدكتور واحد كده في الشارع ويوقف الدكتور ويسأله: هل انت الدكتور المسؤول عن الايدول؟ وطلع عارف كمان الراجل ده انها بتستخدم اسم مستعار علشان لا تنكشف. وهنا الراجل ده بيجري من الدكتور والدكتور يبدا يجري وراه، لكن وفي لحظه كده يا صديقي الراجل ده يزق الدكتور من فوق تبه عاليه ويوقعه ويجري. لكن يا صديقي بتحدث الفاجعه. الدكتور يقع على راسه ويبدا ينزف من راسه وما يعرفش يتحرك، وكل اللي همه انه وعد الايدول دي انه يولدها ويموت الدكتور. لكن يا صديقي وحضر نفسك للتويستاية الكبيرة دي، الدكتور يتولد من جديد جوه طفل من أطفال الايدول التوأم، واسمه الجديد أكوا مارين، هنسميه أكوا. وده منطق التناسخ في الثقافة اليابانية، إنك لما بتموت بتتولد في جسم شخص تاني بذكريات القديمة. وفي روبي دي أخته التوأم. وفي ذلك اليوم يقرر وكيل أعمالها إنها ترجع للشغل من النهاردة، واللي هيعتني بالطفلين مرات وكيل الأعمال. وهيتضح برضو إن أخته الطفلة روبي برضو كانت شخص ما واتولد من جديد في جسم طفلة. وبيجي أول امتحان للطفلين، ألا وهو إن مرات وكيل الأعمال تتخنق من حوار إنها دادا ليس إلا، وكانت أصلا متجوزة وكيل الأعمال عشان تستمتع بفلوسه وتخرج معاه وهكذا، انت فاهمني يا صديقي. وتقرر انها تفضح الايدول بانها تسرب معلومة انها مخلفة والطفلين يعرفوا. ويبدأ هنا يا صديقي يكلمها أقوى وهو طفل، وطبعا الست دي تتفاجأ بطريقة رهيبة. طبعا يعني طفل عنده سنة بيتكلم بطلاقة، وقالوا لها مش هنعمل لك حاجة ولو وافقتي تعتني بينا وإنك ما تفضحيش سر الأيدول دي. وكملوا الفترة دي شوية حلوين مع بعضهم، لكن يا صديقي بيتضح ان الايدول دي ما كانتش بتكسب كتير من الوكالة اللي هي متعاقدة معاها. وتبدأ تشرح مرات وكيل الأعمال البيزنس ده شغال ازاي، وان اصلا الفنان ده اخر واحد بياخد فلوسه بعد تقسيمها على الممولين والاشتراكات والجمهور وانت فاهمني اكيد يا صديقي. بعدها بشوية مرات وكيل الأعمال بتاخد الطفلين لعرض للأيدول، وللأسف تشوفهم، وللأسف الأكتر يا صديقي إنهم يتصوروا والصحافة تشوفهم والفيديو ينتشر على السوشيال ميديا ولا النار في الهشيم. لكن الموضوع يعدي بسلام. تفوت سنة يا صديقي ويروحوا مع الايدول وهي كانت هتصور مسلسل، وإذ المخرج هناك يشوف الطفل ابنها أقوى اللي كان دكتور ويبدأ يتكلم معاه، والولد بيرد عليه ببراعة جامدة جدا. فيعجب بيه المخرج ويقول له انت طفل عبقري وموهوب، وعرض عليه انه يشارك في تمثيل فيلم واداله كارته وقال له اتصل بيا. ويبدأ يصوروا المشهد اللي الايدول جاي علشانه. وبعديها يا صديقي بيجي وقت مشاهدة المشهد بتاعها على التلفزيون، ويكتشف الابن ان في مشاهد كتيرة جدا اتشالت من تصويرها. وهنا يتصل بالمخرج شخصيا ويرد عليه المخرج بان شركة الانتاج هي اللي بتحدد كل حاجة، ايه يتحط وايه يتشال، كله على البيزنس يا صديقي، وكله علشان الفلوس بيحصل. وهنا المخرج بيرمي الطعم للطفل، الا وهو يا صديقي انه بيعرض فيلم جديد للايدول، لكن بشرط، الا وهو ان الطفل يمثل في الفيلم ده كمان. وبالفعل يوافق الطفل أقوى ويروح اوض التصوير، لكن هنا بيقابل طفلة تانية اسمها كانا برضو موهوبة وكانت متعجرفة جدا. وراحوا صوروا المشاهد اللي عليهم، وحرفيا أقوى فشخ الطفلة دي في التمثيل، بل وكمان أثنى عليه المخرج، ومن ساعتها البيت دي حطته في دماغها.
عدت الايام يا صديقي، وفجأة بيجي واحد معاه ورد كده على باب الايدول ويخبط، وتفتح له وبيسأل الايدول عن اخبار التوأم اللي هو المفروض ان هي خافية الموضوع عن الكل، ازاي عرف؟ وبعديها يقوم طاعنها في بطنها. واه، وهنا يا صديقي اكوا بيشوف امه مطعونة والدم بينزل منها، ويكمل الراجل القاتل ده انها ازاي تنجب اطفال وانها ايدول، ويقول لها كمان انك كدابه، ازاي تخدعي جمهورك اللي بيحبك وبيموت فيكي، ويهرب في الحال القاتل. وهنا الطفل اكوا ده بيتصل بالنجده، لكن يا صديقي ما يلحقش، وتموت الايدول وهي بتقول لاولادها انها بتحبهم، وتعلن يا صديقي قتل الايدول اي. ومن تلك اللحظة يا صديقي عاش أكوا وروبي مع مرات وكيل الأعمال، وهي بتعاملهم كأنهم ولادها بالظبط. لكن يا صديقي الطفل أكوا بيبدأ يراجع الأحداث، ويكتشف يا صديقي إن اللي قتل أمه آي الأيدول هو نفس الشخص اللي قتله أما كان دكتور. فبدأ يفكر، وعرف منين عنوان المستشفى زمان، وعرف منين بيت الأيدول الجديد دلوقتي. وتبدأ يا صديقي كل الأسئلة توجه أكوا لمين هو الأب اللي طول عمرنا ما عرفناهوش. وكانت الأم الأيدول كانت مخبية عننا المعلومة دي كل الحياة دي. وقرر من تلك اللحظة يا صديقي إنه هيعرف مين الأب وهينتقم منه، ويروح للمخرج ويقول له من فضلك تبناني فنيا. وتعدي السنين والسنين يا صديقي، ويكبر الطفلين، وتبدأ روبي في التقديم لتكون أيدول زي والدتها، لكنها للأسف ما تنجحش في امتحانات القبول. واتضح يا صديقي إن أخوها اللي كان بيكلمها وهو بيمثل دور الوكالة اللي كلمتها، علشان هو ما كانش عايزها تكون أيدول نهائيا، علشان ما تكونش زي أمهم وممكن تتقتل على إيد معجب من المعجبين. المهم يا صديقي بعد شوية دردشة قررت مرات وكيل أعمال اللي هي المربية بتاعتهم اللي هي أمهم الحالية تعمل هي وكالة وتضم روبي معاه. وقد كان يا صديقي، وهنا وافق أكوا علشان برضه دي أمهم اللي مربياهم ودي أخته، فما طلعناش بره قوي يعني. وعلى الناحية التانية كان كل ده أكوا بيفكر إزاي يوصل لوالده الحقيقي علشان ينتقم منه، ويوصل بالفعل المدرسة الثانوية يا صديقي. ويبقى أكوا بيقابل صديقته القديمة كانا اللي مثلت معاه وحطمها في التمثيل وهم صغيرين. وبالفعل يا صديقي بترجع معاه لبيت المخرج، والغريب يا صديقي إنها تقنعه إنه يمثل مرة تانية. وكان رافض في الأول، لكنه يا صديقي أول ما يعرف اسم المخرج الفيلم اللي هي بتقول له عليه يوافق فورا. ونكتشف كلنا يا صديقي إن المخرج ده كان على سجل الاتصالات على موبايل آي أما ماتت. وبالفعل يا صديقي بيبدأوا في تمثيل الحلقات وتصويرها. وهنا يا صديقي بيقابل بطلنا المخرج كل همه في الوقت ده انه ياخد شعرايه منه علشان يتاكد من الدي ان ايه وانه ده ابوه الحقيقي ولا لا. وفضل مراقب المخرج بعد التصوير لحد ما عرف ياخد سيجاره هو كان بيشربها، فاخدها معاه البيت علشان يحللها. ويا صديقي تحدث هنا المعجزة، تكون أول حلقة هم بيصوروه فيها أكوا وكانا كلها تمثيل من العيار الثقيل يا صديق، وتحدث الجلبة في جميع أنحاء البلاد بمدى حلاوة التمثيل بتاعتها. وكانوا فين الممثلين دول من أول المسلسل، ويكونوا في اجتماع كده لكل طاقم العمل بعد ما خلص، ويقابل المخرج اللي اجرى عليه تحاليل الدي ان ايه، ويتضح ان التحاليل سلبيه وان المخرج ده مش ابوه. ويروح هو واخته الى حفل دخولهم الثانويه، وثانويتهم دي تعتبر فيها مجالين يا صديقي. المدرسه دي منقسمه الى قسمين، القسم الاولاني الا وهو المجال الفني، والقسم الثاني هو المجال العلمي. الاخت دخلت في المجال الفني بما انها عايزه تبقى ايدول طول عمرها، والاخ دخل في المجال العلمي علشان هو مش عاوز يكمل في المجال الفني، علشان كل هدفه انه ينتقم لامه من ابوه. ويا صديقي بيطلب أكوا من كانا إنها تلتحق بنفس شركة الإنتاج اللي فيها أخته، ويبقى روبي وكانا 2 أيدولز في الشركة. ووافقت كانا بعد معاناة. وعلى الناحية التانية انضم أكوا لبرنامج معاهدة كده بيتم بثه على التلفزيون، مكون من 6 أفراد من نفس ثانويته، 3 بنات و3 أولاد. وأصلا وافق أكوا على المشاركة في البرنامج ده على أساس إن المخرج إياه اللي كان شاكك فيه ضغط عليه وقال له لو اشتركت في البرنامج ده هقول لك على معلومات عن الأيدول مامتك وعلاقتها بالرجالة. الوكالة بتاعتها ما تعرفش عنها أي حاجة. وطبعا يا صديقي وافق أكوا، ويبدأوا يمثلوا برنامج المعاهدة الحقيقي ده، واللي فيه 6 أشخاص دول بيتعاملوا مع بعض لمدة اليوم كله وهم بيتصوروا، سواء مقابلات أو اجتماعيات أو حتى خناقات. وفضلوا كده لحد ما في واحدة من البنات ال3 دي ما كانش حد بيحبها، وحتى الجمهور يا صديقي ما كانش راضي عليها.
فقررت إنها لازم تبان في الصورة علشان تكون مشهورة أكتر. لكن يا صديقي ولسوء حظها وهي لسه هتعمل دور مهم، تقوم للأسف من غير قصدها معورة واحدة من البنات اللي بيصوروا معاها. وللأسف يا صديقي كل ده يكون بيتصور، وهنا يا صديقي الجمهور حرفيا كله ينقلب عليها أكتر وأكتر. وقررت البنت إنها تنزل اعتذار رسمي من على حساباتها الشخصية، وللأسف الوضع يتفاقم والجمهور يتقلب عليها أكتر، وبدأت حالتها تسوء شوية بشوية. ده حتى في المدرسة بدأوا يتكلموا عليها أكتر وأكتر بطريقة سلبية أكتر وبتنمر أعلى، لحد ما يجي يوم عاصف وتنزل فيه الشارع، وإذ بها تقعد تفكر أكتر في كلام الناس لحد ما تلاقي نفسها واقفة على سور كوبري يا صديقي، وإذ بها تقرر أن نطوى الانتحار من على الكوبري. ولسه هتنط يا صديقي بيظهر واحد بينقذها، ويتضح انه بطلنا اقوى اللي لحقها وهي على حافة الانهيار. وهنا يا صديقي بتنتهي حلقتنا السادسة والقسم الاول من هذا الانمي. ما تنساش تشترك في القناة يا صديقي وتفعل جرس التنبيهات عشان تجيلك الفيديوهات اول ما تنزل. وبس كده، السلام عليكم.